زبيدي اليوم الايراني احجامه ممتازة والسعر ممتاز على 3 على 8 عفوا 8 و900، هذه احجامه. والبواليل كذلك اليوم متوفرة واحجامها حلوة جذاعيه وعلى كيف كيفك على 3 و900، ما شاء الله fresh وطازج واحجام حيل حلوة. وهذا القبقب على 1.5 دينار، انثاي واحجامه حيل حلوه، احجامه جامبو صراحه، شوف بيدي تارس ايدي، على 1.5 دينار. وهذا الربيان ما شاء الله تبارك الله، هذا triple jumbo، هذه ام الربيان على 5 و900، ما شاء الله تبارك الله، احجام حيل ممتازة. وهذه بسطتنا متنوعة وفيها كل الاصناف اللي موجودة بالسوق، وهذه الحمراء والسلمون النرويجي.